أول كلام القلب ارجع للسالفة. أول كلام القلب مبروك يا أبا الحسن ميلاد سيد الرسل وجعفر الصادق مبروك للمنتظر وابن النبي المؤتمن مولد نبينا الكرم من رحمة الخالق قرآن بالحق نزل للناس دين ووطن والترجمة بحترته قرآن هم ناطق مبروك شيعة علي مبروك يا أهل المحن عيد وفرح هلمس بيه القلب خافق خل تسمع أهل الحقد والحاربون الزمن صوت الصلاة عنا للغوب هم حارف يشتمها من فرحته ويحكيها سالوفه
نشوفه مولد نور ونكتبه صورة وشعر ونغني بحروفه بس مولد المصطفى والعترة بيته وسور